اليوم سامي عيسى شقق الحوت، والف مبروك الشعب العراقي. توجه رسالة صغيرة لسامي عيسى. سامي عيسى قال القرش يعبر من الابره والعراق ما يتاهل، واليوم العراق تاهل. وين ما يدمج هذا اليوم مو شو ويانا، ما يدمج هذا اليوم مو شو ويانا. كبيرة والله، مشاعر لا توصف. الف مبروك الشعب العراقي على هاي الفرحه، وصارنا من 86 لسه ما صاعدين. اي والله العظيم. مبروك. مبروك للشعب العراقي كله. اخيرا 40 سنة، 40 سنة انتهينا هاي اللحظة. انا اريد اوجه رسالة لوزير التربيه، عينك على الطلاب السادس وطيهم دخول شامل خطير ان شاء الله. اجمعين مبارك للشعب العراقي. اي فعلا والله مشاعر جياشه بالمنتخب واللواعيب والكادر التدريبي والاتحاد جميعا، نشكرهم على هذا الاداء البطولي والقتال. اليوم للاعبين. اكام هاشم كان مدافع بامتياز شرس، اكام هاشم نشكره على هالاداء. الله يبارك فيك، وان شاء الله كل الجمهور العراقي، وهاي فرحه لا توصف، يعني مصباح الناس كلها طالعه كلها تحتفل. اهدى هذا الفوز الى الشهداء، الى كل من قاتل بالفتوى، وشكرا لكم. عجبك اليوم للاعبين؟ اليوم حسين علي تكيمنا ومير دوسكي، واثنين متاخرين، اربع دفاع كانوا قد المسؤولية، كلهم ابطال. ونشكر المدرب طبعا، شخصية قوية داخل الملعب بالتبديلات، خاصة بالتبديلات. عار كلش كبيرة وفرحه ما تنوصف. اريد اهدي هذا الفوز للشهداء اللي ضحوا بدمهم وضحوا بجسمهم، واهدي الفوز ونشكر الام العراقية والزوجة العراقية اللي خلت ضحت بابنها وباولاده من اجل نعيش هيك فرحه ونفرح هيك فرحه. والله العظيم فرحه ما تنوصف. السنة والشيعة والكراد والمسيح، اليوم العراق كله واحد، ماكو تفرقه وما حد يفرقنا. واحنا ب 2007 المنتخب وحدنا، واليوم المنتخب يوحدنا، واحنا دائما ونشكرهم وما قصرتوا وابطال وبارك الله فيكم.